شير ايكونومي، السلام عليكم. معكم امين صلى الله في حلقه جديده فيما يخص سوتيان سكولير. وهاد الحلقه ديال اليوم غادي ندويو على لي كومبوزونت ديال لا ماس مونيتير، بيان سور M1 M2 M3. كنا ديجا تكلمنا على هاد القضيه هادي ودابا غادي نعاود نتكلم عليها باش نعاود نفيقكم شويه، لان كاينين شي امور كتنساوهم vu يعني لي زيليمون ديالهم ما تيكونوش بالنسبه لكم كيف ما كتجوجيو نتوما. انا جو مي على بلاص ديال لي زيليف، دوكو يا دي زيليمون اللي ما كتعطيوهمش اهميه كتخليوهم وكتحاولوا تمشيو تحسبوا لي كالكول بزاف وتبقاو ضاربين مع لا سانتيزيتو، مي كوميم يا دي شوز اللي خاصكم مره ترجعوا ليهم. دونك سي بور سولا كو قررت ندويو على لا ماس مونيتير اللي هي عندها سميه واحده اخرى كتسمى M3، لاغريغا M3. تو دابور خصنا نعرفوا بان بنك المغرب تحاول دير تدخلات على المستوى الاقتصادي بالسياسه الماليه ديالها، وقبل ما تتدخل بيان سور عندها واحد لي زانديكاتور كتحاول، عندها واحد المؤشرات كتحاول دير لهم واحد الدراسه، ومن تما هذيك الدراسه كتقدر تخرج واحد لا بوليتيك مونيتير دو رولونس ولا دو ريغور على حساب الظرفيه الاقتصاديه، وكيف ما قلت لكم على حساب هاد المؤشرات. يعني من الطبيعي انها خاصها تكون دايره واحد لو كونترول على لا ماس مونيتير، لان الا ما كناش كنكونتروليو هاد لا كونتيتي ديال لا موني كي سيركول دون اون ايكونومي، اوتوماتيكمون غتكون عندها دي ريبيركوسيون نيجاتيف، يعني غيكون عندها واحد المشاكل من بعد، واحد المؤثرات اللي هما سلبيه بحال الانفلاسيون، بحال بوكو دو زيليمون اللي حنا ديجا طرقنا ليهم في les conséquences ديال les conséquences ولا les causes qui permettent plutôt les causes qui permettent à l'état d'intervenir. donc هنايا من الضروري ومن الاساسي اننا نحسبوا لا ماس مونيتير، يعني نعرفوا شحال ديال لا كونتيتي دو موني اون سيركولاسيون دون ان بيي. باش نقدروا نحسبوها خصنا نعرفوا بان لا ماس مونيتير اللي هو لاغريغا M3 عندنا 3 بارتي في لي كالكول ديالو. عندنا لو M1 اللي كتكون من لا سيركولاسيون فيدوسيير اي لا موني سكريبتورال. ملي كندوي على لا سيركولاسيون فيدوسيير راه كندوي على لي بيي و لي بيي دو بانك، يعني 100 200 50 20 درهم، وكندوي على لا موني كي هي ميز اون سيركولاسيون، سيتادير كو عندنا حتى لي بياس دو موني حتى هما لي بياس دو موني حتى هما كتعتبروا اون موني اللي هما فيدوسيير. اللي كندوي على لي بياس دو موني راه سي 10 دراهم 5 دراهم درهم 10 ريال 2 دراهم 4 ريال 10 سنتيم انسي دو سويت. دونك لا سيركولاسيون فيدوسيير كتعتبر tout simplement les billets de banque et les pièces de monnaie en circulation. Et il y a même les encaisses de banque. Les encaisses de banque تما تناخذوهم على الاعتبار في la circulation fiduciaire. Alors en ce qui concerne la monnaie scripturale, حنا قلنا بان la monnaie scripturale c'est هذيك l'écriture comptable effectuée par une banque في لي كونت ديال لي كليون ديالها، c'est-à-dire que ملي كتمشي هي كدير لك اون كرياسيون ولا بلوتو ملي كتعطيها انت لارجون en espèces, il y a que la contrepartie comme monnaie scripturale, c'est-à-dire que le compte bancaire d'Yalek, elle fait un enregistrement comme quoi que tu as واحد لا somme disponible immédiatement تقدر تخرجها الوقت اللي بغيتي، تمشي للبنكه وتاخذ هذيك الفلوس اللي عندك في لا موني كوم ايتون اون موني سكريبتورال، وتقدر تخرجهم باش ترجعهم موني فيدوسيير. بيان سور هذا موني سكريبتورال قلنا انها elle circule entre les agents économiques à travers le support monétaire tel que les chèques, les virements, les traites كيخليو لا سيركولاسيون ديال هاد الفلوس ما بين الكونت وكونت. يعني الا بغيت نخلصك انايا بلا موني سكريبتورال اللي عندي في الكونت بانكير ديالي، نقدر نعطيك ان شيك غتشد ديك لا موني من عندي وغتنقل ديريكتومون عندك نتايا. وهنا اون بارل دو لا سيركولاسيون via le support monétaire. Je m'excuse. Alors en ce qui concerne هاد لا موني سكريبتورال راه كتكون من لي ديبو à vue auprès des banques auprès de la Banque du Maghreb, les dépôts à vue auprès de la banque et les dépôts à vue auprès du trésor. Alors هنايا هاد les trois institutions كاملين كيكونوا عندهم des dépôts à vue اللي كندخلوهم في la monnaie scripturale. Alors bien sûr déjà دوينا على الفرق ما بين placement au dépôt. Alors un placement c'est l'argent كتبلوكيها في la banque, ou bien sûr كاين un placement à court terme وكاين un placement à long terme. Le placement ديما كيعطيك الحق تاخذ ان تو دانتيري.
لان ملي كتبلوكي فلوس كتخلص عليهم. باغ كونطخ ان ديبو alors les dépôts c'est le fait انك كتحط فلوسك في البنكه وكيكونوا immédiatement disponibles. c'est des dépôts non rémunérés. généralement c'est des dépôts non rémunérés يعني كتحطهم وكتمشي تاخذهم الوقت اللي بغيتي. وهنايا في لي ديبو اللي تندويو ما تندويوش على لي ديبو اللي كاين عند دي بنك كوميرسيال، كندويو حتى على لي ديبو اللي كاين عند بنك المغرب ولا ديبو اللي كاين عند التريزور بوبليك. دونك الا بغينا نلخصو M1 les grands titres ديالها c'est circulation fiduciaire plus monnaie scripturale. ولا circulation fiduciaire بحد ذاتها هي اللي بغينا نتعمقوا فيها، كتكون من لي بيي اي لي بييس دو موني اون سيركولاسيون من لي زونكيس دو بنك. اما لا موني سكريبتورال كتكون من لي ديبو افي ديال البنك اوبري ديال البنك المغرب ولا ديبو افي اوبري دي بنك كوميرسيال اي لي ديبو افي اوبري دو تريزور بوبليك. الوغ الا جمعنا لا سيركولاسيون فيدوسيير زائد لا موني سكريبتورال كتعطينا لاغريغا M1. لاغريغا M1 حتى هو يمكن لنا نزيدوا عليه لي بلاسمون افي باش نحسبوا لاغريغا M2. لي بلاسمون افي شنو هما لي بلاسمون افي؟ تو سامبلومون سي لي كونت ديبارن اوبري دي بنك. Alors انا ملي تمشي نقدر نحل كنمشي نقدر ندير باغ اكزومبل لي برودوي ديبارن بروبوزي بار لا بانك سي دي ديبو كي سون ريمونيري. كنشد فلوسي تنبلوكيهم تمايا عندها، يمكن لي هذاك الفلوس الكونت ديبار نقدر نشري به طوموبيل، نقدر نشري به دار، نقدر نشري به بزاف الامور. كيكون عندي واحد الدافع اللي كنيبارني به الفلوس ديالي. وهاد لي بارن هذا الا شدينا وزدنا على M1 كيتسموا لي بلاسمون افي، زدناهم على M1 غيعطينا لاغريغا M2. donc نقدروا نقولوا بان M2 كيساوي M1 plus les placements à vue. ou les placements à vue c'est les comptes d'épargne auprès des banques. c'est des produits qui sont proposés par les banques. donc نمشيو لاغريغا M3. دابا ملي حسبنا M1 وحسبنا M2 غادي نحسبوا M3 عاوتاني شنو كتكون من لاغريغا M2 يعني داكشي اللي خرج لنا قبل M2 وكنزيدوا عليه لي زوطخ اكتيف مونيتير. الوغ هاد لي زوطخ اكتيف مونيتير كيتكونوا بزاف ديال لي زيليمون. حنا في البروغرام البكالوريا يعني مزيان الواحد يعرف هاد لي زيليمون، مي انسان يقدر عاوتاني حيت في البكالوريا البروغرام كيبقى شويه محدود. دونك لا ماجوريتي ديال لي زيليف كيكونوا عارفين على بان لاغريغا M3 كيساوي M2 زائد اوتر اكتيف مونيتير. ولكن حنا نستغلوا الفرصه ونشرحوا شنو هما دي زوطخ اكتيف مونيتير. الوغ بالنسبه لي زوطخ اكتيف مونيتير كيتكونوا بليزيور اليمون بحال لي تيتر او بي سي في ام مونيتير. هنا لي زو بي سي في ام مونيتير غادي تقراوهم في الدرس ديال البورصه. c'est les organismes de placement collectif des valeurs mobilières. Les OPCVM font plusieurs types, qui font les OPCVM actions, OPCVM obligations, ainsi de suite, qui n'est juste celle de l'anouar, ولكن هادشي كتقراو على supérieur. donc حنا كنقولوا بان M3 c'est M2 plus les autres actifs monétaires اللي كيتكونوا من الناس كيتكونوا من les titres OPCVM monétaires. عندك les dépôts en devises, les comptes à terme et bons de caisse auprès des banques, عندك les dépôts à terme auprès du trésor. كاين plusieurs éléments اللي كيتكونوا منهم هاد les autres actifs monétaires. Vous n'êtes pas censé انكم تعمقوا فيهم parce que le plus important c'est de connaître comment les calculer, comment calculer plutôt M3, sachant que les autres actifs monétaires كيعطيوه لكم sous forme d'un seul chiffre ما كيعطيكمش les détails ديالو. ولكن les détails ديالو راني قلتهم لكم دابا هنايا. les autres actifs monétaires كيتكونوا من les comptes à terme et bons de caisse auprès des banques, كيتكونوا من les titres OPCVM, les dépôts en devises, وعندنا les dépôts à terme auprès du trésor, وعندنا les autres dépôts. au plus عندنا واحد la valeur des données en pension, certificat de dépôt à durée résiduelle inférieure ou égale à 2 ans. on a les certificats de dépôt déjà قريناهم في les titres de créances négociables. نطرقوا لهم عاوتاني encore من نوصلوا ان شاء الله لا بورصه. دونك الا بغينا نلخصوا غادي نقولوا بان M1 كتساوي la circulation fiduciaire plus la monnaie scripturale, M2 كتساوي M1 plus placement à vue, et M3 اللي هي la masse monétaire كتساوي M2 plus les autres actifs monétaires. إلا حسبنا M3 راه هذيك هي la masse monétaire. alors شنو هما لي كيسيون اللي كيكونوا بارابور لهاد لي زيليمون هادو كيقدروا يسولوكم يقول لكم mesurer l'évolution de la masse monétaire. alors باش نقدر mesurer l'évolution de la masse monétaire ما نقدر نديرها الا ولا كان عندي M3 ديال باغ اكزومبل ديال 2016 و M3 ديال 2017 وانا كندير لو تو دو فارياسيون كنشوف واش M3 طلعت ولا هبطات. كندير M3 ديال 2017 ناقص M3 ديال 2016 على M3 ديال 2016 فوا 100 كيعطيني ان بورسونتاج وكنقولوا بان la masse monétaire a connu une augmentation
de X% en 2017 par rapport à 2016. La deuxième question, qui est calculer M3. Il a calculer M3 qui a des éléments, parce que l'agrégat M3 qui est la masse monétaire, qui est mesurer la structure de la masse monétaire, parce qu'on dire la mesure de la structure, quand je dis l'agrégat qui est M3, quand je dis M1 qui est M3 qui est 100%, ou quand je dis M2 qui est M3 qui est 100%, ou quand je fais la part qui est représentée par chaque agrégat dans la masse monétaire, en gros, M1 représente X% de la masse monétaire, ou M2 représente X% de la masse monétaire. Une information qui est très importante, parce que la plus grande part يعني l'agrégats اللي كيف في القلب ديال لا ماس مونيتير الا بغينا نمشيو نشوفوا نديروا دراسه غنلقاو بان لا موني سكريبتورال يعني هذوك لي كرياسيون اللي تداروا باغ لي بانك كوميرسيال هما اللي عندهم لا بلو غروند بار باسكو سو سون تو كي لي بانك هما اللي كيتحكموا لينا بلوس في يعني لا بلوس لا موني اللي عندها بلوس ديكزيستونس في لو سيركوي مونيتير ولا في لا سيركيلاسيون مونيتير غنقراو لا موني سكريبتورال سي بور سالا كو الدور ديال البنك المغرب كيكون جد فعال مع لي بانك كوميرسيال وكيحاولوا كيكونوا داخلين واحد النظام اللي هو صارم بور ايفيتي توت يعني كل اي مشكل ديال الانفلاسيون اللي غيقدر يكون اي بور ايفيتي انكور تو بروبليم ديال ان مانك دو كرواسونس ولا اون كريز ا ترافير لا نون بارتيسيباسيون ديال لي بانك باش كتعطي لك باش ما كتبغيش تعطي الكريديات لي زاجون ايكونوميك هذا مشكل لانه كيعطل لنا شويه لا ماشين ديال لا كرواسونس فيا لا بيس ديال لا كونسوماسيون فينال وديال لانفستيسمون ناسيونال لان خاص البنوك يعطيو هاد الكريديات باش يساهموا في تطور الاقتصاد من خلال الكريديات اللي كيعطيو باش كيساهموا في الانتاج وفي الاستهلاك ديال لي زاجون ايكونوميك اللي طلعوا هاد لي دو زيليمون راه اوتوماتيكمون لا كرواسونس ايكونوميك كتطلع. بنك المغرب خصكم تعرفوا بان لو رول ديالها برينسيبال داخل المنظومه الاقتصاديه انها دير لو كونترول اي لو سيبلاج ديال الانفلاسيون لان الا ما كانش عندنا انفلاسيون قاده اوتوماتيكمون الاقتصاد ديالنا كامل كيترول. دونك ما نطولش عليكم نقدر جو بونس كدويت بزاف. كان معكم امين نصر الله ونتمنى ان هاد لي زيليمون فادوكم وما تنساوش الا عندكم شي غمارك خليوها لي هنا عندكم شي كيسيون خليوها لي ان كومونتير اي ا تري بيانتو. شير ايكونومي السلام عليكم معكم امين نصر الله في حلقه جديده فيما يخص سوتيان سكولير. وهاد الحلقه ديال اليوم غادي ندويو على لي كومبوزونت ديال لا ماس مونيتير بيان سور M1 M2 M3. كنا ديجا تكلمنا على هاد القضيه هذه ودابا غادي نعاود نتكلم عليها باش نعاود نفيقكم شويه لان كاينين شي امور كتنساوهم.